السلام عليكم ورحمة الله. دائما في إطار موديول سيستم ديكسبلوطاسيون. في الحصة الماضية هضرنا على لي فيشي و لي دوسي. عطينا ديجا ديفينيسيون نتاعت ان دوسي، سي كوا ان دوسي و سي كوا فيشي. دابا اليوم غنشوفو كومون كريي ان دوسي et comment le rendre invisible. كاين فرق ما بين le rendre caché ou le rendre invisible. Pour le rendre caché غادي نهضروا عليها من بعد. غادي نشوفوا اليوم comment rendre un dossier invisible sous Windows. إذن la première des choses à faire c'est de créer un dossier. Pour créer un dossier la méthode la plus simple غادي نمشي لان endroit vide في البيرو ولا dans un dossier ولا فين ما كنت، وغادي ندير un clic بالبouton droit. Alors il suffit de faire un clic بالبouton droit de la souris, un seul clic غادي يخرج عندي واحد المنيو contextuel. إذن هاد لو منيو غادي نمشي nouveau، غادي ندير عليها un clic وغادي تقول لي اشنا هو هاد لا نوفيل شوز اللي بغيتي دير. غادي نمشي اون شوازي دوسي كوم سا، كليكيت على دوسي تعطيني ليكون ديال لو دوسي و لو نون ديالو ها هو سيليكسيوني اون بلو. و لو ويندوز كيعطي ديما لو بروميي نون تاع لو دوسي تعطي نوفو دوسي. الدرس الثاني بعد تسمي نوفو دوسي 2 نوفو دوسي 3 انسي دو سويت. اذا هو ديجا سيليكسيوني هنايا، هو اون بلو تيكون ديجا سيليكسيوني. ما غاديش نمشي ندير افاسي لانه ديجا سيليكسيوني. راه دابا غير يسوفي باش ندير ان كليك سور نيمبورت كيل كاركتير من الكلافيي وغادي تانسيرا تما لو نون ديالو. اذن دائما درنا نوفو دوسي بلا ما نمشيو ندير سوبر ولا نمشي ندير لا توش مارش اريير ولا عاد باش نعاود نبدا نطابي. راه هو ديجا سيليكسيوني، راه الا طبيت على اي حاجه غادي يمشي هذاك الشيء. اذا حنا اش بغينا نديرو دابا؟ بغينا هاد لو نون اللي هو سماه عطاه باغ ديفو نوفو دوسي، ما بغيناش يكون عنده حتى شي سميه، يعني يكون فيد باش حتى الا يعني ما يبقاش تيبان. حنا الهدف ديالنا هو بور لو روندر انفيزيبل، سيتادير خاصني نقلب على شي حاجه اللي هي انفيزيبل. الا درت اسباس ما غاش يقبلها بيان سور، غندير اسباس وغادي يرد نوفو دوسي. ما تيقبلش اسباس، ما تيقبلش يعني بزاف د الحوايج اللي هما ما غاش يقبلهم، بحال بوان دانتيروغاسيون، بحال دو بوان، بحال بوان، بحال لي سلاش. اذا وحتى بعد دي نون مثلا الا سميتو باغ اكزومبل كون سي او ان ما غاش يقبلها. و لحقاش كون سي او ان كون هي ديجا راه اون كوموند نتاعت لي ميستوس. و كوم ما غاش يقبلها، كوم ما غاش يقبلها سي او ام. كوم 1 كوم 2 كوم 3 ما غاش يقبلو بيان سور، لانه بور لوي كوم راه كنا هضرنا على لي كونيكتور نتاعو في الموديول نتاع لاركتيكتور اي فونكسيونمون دي زورديناتور، بانه كوم بالنسبه لي راه سي ان كونيكتور بحال هذاك اللي قلنا داك البور سيري. و يعني كاين البور سيري وكاين البور باراليل بحال ال بي تي 1 ال بي تي 2 تا هما ما تيقبلوهمش كوم دي نون دو دوسي. اذا حنايا باش نديرو واحد لو فيد تما خصنا نستعنو بلا طابل اسكي ا اس سي اي اي اسكي. وكنا هضرنا على ديجا عليها وقلنا بانه راه يعني كل كاركتير عنده ان كود ديالو، لانه بيان سور في الكلافيي ما يمكنناش نديرو كاع لي كاركتير كلهما. لي كاركتير اللي كاينين في الكلافيي هما لي بلو اوتيليزي، ولكن الا بغيت ندير باغ اكزومبل هاد لو كاركتير هذا ولا هذا باغ اكزومبل هادو ils ne sont pas sur le clavier. الاندومي راه كاين انكار، ولكن كاينين شي وحدين اللي ما هما كاينينش. مثلا بحال بغيت ندير هاد او اوملاوت ولا فوق او ولا فوق يو ولا فوق ايغريك، هادو ما كاينينش
في الكلافي فرونسي. وبار اكزومبل الا بغيت ندير ا سيركونفلكس، عرفنا بانه ا غراف راه كاينه في لا توش اللي فيها زيرو، يعني في البافي الفا نيميريك، ولكن لاكسون سيركونفلكس اذا اش تنديرو هنايا الا بغينا نديرو نابورت كيل كاركتير كنبقى مرك على لا توش الت التيرناتيف، لا توش الت نبقى مرك عليها و تنطابي بار اكزومبل هنا 131 الت ديجا مابويي على لا توش الت و تندير 1 3 1 اذا تنتلقي يديا يعني لي دو دوا، يعني حتى نحيد لو دوا من سيغ الت و بيان سيغ من ديك الاخراني اللي طابيت وكيعطيني هاد الكاركتير. بار اكزومبل الا بغيت ندير لو سامبول نتاع الليفر، هو راه ديجا راه كاين في الكلافي، غير الا بغيت نديرو بار اكزومبل بي رابيد غادي نبقى مرك على توش الت وندير 1 5 6 ونتلقي يديا من الالت وغادي تافيشا تيطاب هاد لو سامبول هذا، ولا لو سامبول نتاع الين اذا الت 1 5 7 نحيد يديا بيعطيني السامبول نتاع الين و انسي دو سويت. اذا الهدف ديالنا حنايا لو نون اللي بغينا نعطيوه هنايا هو لو فيد، اذا لو فيد في هاد لا طابل هادي راه هو، انا ما كتبداش من هادي، انا بادي غير من 128، يعني كاينين اللي قبل منها، يعني من 1 و 2 و انسي دو سويت، هادو راه كنا شفناهم. بار اكزومبل ملي تندير الالت 3 تعطيني الكور، ملي كندير الالت الالت 1 كتعطيني داك لو فيزاج سوريون. وهنايا الت 255 هنا عندي لو فيد، اذا غادي ندير الت 255 نتلقي يديا من لا توش الت وغادي يبقى عندي هنا لو فيد، يعني حيت هو كاين عندي هنا لو فيد. ولا نقدر ندير الت 0160 هنا درنا 3 تاعو لي شيفر، هنا كاين 4 تاعو لي شيفر، يعني 0160. لحقاش الا درت غير الت 160 انا راه بيعطيني هاد الكاركتير الت غراف، الت ايغو بلوتو، بيعطيني الت بلاكسون ايغو ديالها. اذا نقدر ندير وحده فيهم، يعني الت 255 ولا الت 0160. من بعد غادي نجي فوق هذاك لو دوسي وغادي ندير ان كليك بالبوطون دروا ونمشي للبروبريتي ديالو. اذا اون فوا درت كليك بالبوطون دروا غادي يعطيني هاد البواط دو ديالوغ بروبريتي نتاع داك لو دوسي. اذا غادي نجي لاش غادي نجي البيرسوناليزي، يعني هاد لونغلي الثاني، يعني عندي لونغلي جينيرال بارطاج، الا بغيت نبارطاجي هاد لو دوسي دون ان ريزو، سيكوريتي هنايا فيرسيون بريسيدونت. هنا غادي نجي البيرسوناليزي، يعني بغيت نبيرسوناليزيه هنايا. اون فوا تنكليكي على بيرسوناليزي فوالا غتخرج عندي هاد، يعني هنايا غادي يعطيني هاد يعني المحتوى نتاع لونغلي بيرسوناليزي، وغادي نجي شونجي ديكون. اذن هو باقي عنده هاد ليكون هادي اللي هي صفراء بهاد الشكل نتاع دوسي، ولو نون ديالو درناه لو فيد. اذن غادي نجي دابا اش خصنا، بغينا هاد لو دوسي هذا نديرو شي واحد اللي هو ترونسبارون، يعني ما تيبانش انفيزيبل بغيتو. وهنايا ملي كليكنا على شونجي ديكون كتخرج عندنا هاد لا بواط دو ديالوغ بور موديفيي ليكون نتاع لو فيشي ولا لو دوسي. اذا يمكن نبدل ليه نعطيه اي ايماج، نقدر ندير ليه شجره، نقدر نديرو بار اكزومبل بهذا الشكل هذا في دوسي فيه امبريمونت ولا ايطوال ولا كادنا ولا يعني اي حاجه. غير هنايا كنزيد واحد شويه وغادي نلقى هنا اونتر هاد بار اكزومبل هاد لي دو ايكون كاين لو فيد، ما بين هذا وهذا كاين هاد لو فيد، كنسيليكسيوني واحد فيهم، تنكليكي على هذا ولا هذا وندير اوكي. اون فوا ملي غادي ندير اوكي غادي يولي عندي هذاك لو دوسي ما بقاش تيبان.
وهنايا بغيتكم دابا تجربوها ونشوفوها مجموعين في الحصة نتاع غدا إن شاء الله الرحمن الرحيم.